ياكل، هاو فاش ياكل، هاو فاش ياكل. انتوما معلم فاش تاكل؟ في الكلامارة، تاكل في الرنجوستا، تاكل في الكروفيتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرة دي رجعنا لسليانة بالفرحة، رجعنا بالبهجة، رجعنا بالسرور، رجعنا بأحلى حاجة في الكرة الأرضية. تتفكروا العيلة بتاع سليانة ولا ما تفكروش؟ تتفكروا العيلة بتاع سليانة وقت اللي في الخيمة والمطر تصب عليهم أمورهم يعلم بها كان ربي. جات نقدونا برشا وسبونا برشا وقالوا برشا كلام، لكن الحمد لله بفضل ربي سبحانه فرحنا وربي سمع صوتهم، والعيلة ذيك الدولة سمعتهم وكرت لهم دار على عام لين يعطيوهم دارهم جديدة وتحضر. وتوا امشيوا ادخلوا معانا باش نوريوكم الدار. الحلقة هذه تفكرتوها بديتوا تسبوا فيا، هاي تضحك لك الضحكة محلاها. هذه السب ميساج ندخلوا عايش هلولا الغالي. اهلا بالحاج، اهلا بالحاج، بتسكن في دار الشيخ يا حاج، لاباس ما عادش خيمة. ربي يعيشك ويهنيك لينا، ربي يعيشك. ما عنديش حتى مزية، الله يبارك لك. اسيدي هذا الحاج تتفكروه، هذا شوية جاتو الله يبارك لك ويخلي لك الصغيرات. ربي يعيشك. هذا الحاج تعقلوا عليه، الحاج تتفكروها في الخيمة، قال لكم رايح هذا شوف الحاج ما عادش خيمة، عنده دار توا معنا الحمد لله. ايش انت هنا؟ ايش؟ هذه تفكرها؟ هيا ايش؟ ايش الحاج؟ عسلامة. بارك الله فيك. ايش هني؟ يا حاج لاباس؟ لاباس عليك؟ شد من رجلك سعادة. اسمع الحمد لله بفضل ربي حاجة، نحن وقت اللي جينا للخيمة ما لقيناكش في الخيمة. تخدم في الزيتون، ربي يعينك. شنو احساسك توا عم؟ شنو احساسك؟ كيفي. الاحساس شو تحس توا من الخيمة وليت في دار؟ لا في دار صحيح. مبروك مبروك يا حياة قلبي، مبروك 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 يا حياة قلبي، مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا.